حنا في حنا. كل خميس، الجمعة والسبت من 11 ل 12 تاع الليل. اربعة، كل خميس، جمعة والسبت من 11 ل 12 تاع الليل، حنا في حنا. كل خميس، الجمعة والسبت من 11 ل 12 تاع الليل مع ابراهيم إربان على جيل FM. حنا في حنا، 94.7 FM، جيل FM. حنا في حنا، كل خميس، جمعة والسبت من 11 ل 12 تاع الليل. سيداتي وسادتي، مرحبا بكم على مواج 94.7 FM، ورانا كيف كيف حتى 12 تاع الليل. حنا في حنا، كل خميس، جمعة والسبت، spécial dédicace كاع راهم يسمعوا فينا على مواج 94.7 FM، اللي راهم في الطريق، ناس الغربة اللي نحيوهم بالبزاف، sans oublier راهم خدامين الليل، نقول لهم ربي معاكم. Spécial dédicace كاع اللي راهم في الطوموبيل راهم يسمعوا فينا، راهم مخبيين في ديورهم ويسمعوا فينا à l'aise، نحيوهم كاع. و justement رانا كيف كيف حتى 12 تاع الليل وعندنا ما نحكوا اليوم. 021 69 27 27. À chaque fois نخرجوا un thème ولا un sujet ونحكوا عليه، et comme à chaque fois كي يتلحق السبت ندوموندي لكم، نقول لكم شنو هو ال sujet اللي سمعتوه déjà من قبل ما قدرتوش تحكمونا. 021 69 27 27. يبقى اليوم c'est l'occasion، عيطونا 021 69 27 27 وحكوا لنا على un thème، un sujet اللي سمعتوه déjà عندنا وما قدرتوش تحكمونا. Donc عندكم le choix interminable. ها إربان طلق لنا وحده نقاه نقاها، ها سهل، من بعد نعيطوا طلق لنا وحده نقاه نقاه ومن بعد تبانت. حنا في حنا. كل خميس، الجمعة والسبت من 11 ل 12 تاع الليل مع ابراهيم إربان على جيل FM. 021 69 27 27. ناخذ مكالمة. الو، نعم. الو، السلام عليكم. السلام، واش راكي الاخت، لاباس؟ والله يا نعمة، الحمد لله، كيفك ابراهيم؟ الحمد لله، وانت يا لاباس؟ والله يا نعمة، نتمنى عليك. من كي تحيطي لنا الاخت؟ من القبة. إيه، تحية للناس القبة. يعيشك. كيفاه؟ أسماء. اسماء. Alors اسماء، واش من ال sujet اللي بالك ابراهيم، مانيش عارفة إذا إن شاء الله ما تزعلش عليا، ياك؟ ماشي مشكل. لا لا، الموضوع أنا اللي خيرت الموضوع هذاك نهار كي قلت لنا احكوا لنا واش حاجة اللي صارت لكم ما عجبتكمش كامل. أنا كان عندي واحد problème. Problème مع وحدة تخدم معايا. وانا نخدم، باش نقول لك، نقري في المسجد تحضيري. تقري في التحضيري؟ آه. إيه، bien. Oh les crocos، oh les crocos، oh les crocodiles. ها؟ نعم. السيسان ده حلوين. حلوين. تاتي ساني سينن، كاين ليستا طويله. ما عليك ابراهيم، اروح بعد نقريك انت معاهم. والله غير نجي، والله غير grenouillère ونصدم. كذلك. Grenouillère ونيتم. والله اهلا وسهلا بك. الله يحفظك. كيف عليك؟ شوف، ربي يحفظك، ربي يحفظك انت ثاني، طول عمرك ليك انت والمخرج. الله ما يسلمك. كذبش عليك، والله صح دايرتها في الله، في سبيل الله، وربي يعلم. ما ما باليش انا، ما بالك الحب تاعي للاطفال هذوك، وكان نشتيهم بالبزاف، ما تيماجينيش شحال نحبهم، نموت عليهم. ما هما تاني، وما نكذبش عليك، الله يبارك، الله يبارك، الاولياء تاني كي يجوا لعندي ويقولوا لي بارك الله فيك، الله يعطيك ويمنيك وكذا كامل. انا عندي هذا هو ال plaisir تاعي. ال plaisir تاعي انه كي يروحوا يشكروني، ماشي زعما ما نستنى منهم لا جزاء ولا شكورا، ماني نستنى والو، انا نستنى الجزاء تاعي من عند الله سبحانه. سبحانه. لكن هذيك متلبتني، والله ماني عارفه علاش، ما باليش انا. صح في بعض الاحيان الاولياء يجوا دائما يقولوا اسماء واما اسماء، نهضر معاهم كذا كما يقولوا لي بارك الله فيك وكذا كلش، الله يعطيك ويوفيك، يعطيك ويمنيك. نقول لهم ما تزيدوش تشكروني، ما تشكرونيش، انا راني دايرها لله في سبيل الله، وماذا بيا الدراري صغار هذوما، ماذا بيا انا من الاحسن انه يقراو. انا تاني انا خاتمه 60. ما شاء الله. انا ماذا بيا، الله يحفظك تاج، mais صح ما نعرفش نقريهم عن ورش، انا قريت عن حفظ، انا حفظ نقراه normal عادي، لكن انا الاطفال ديالي كذا كامل والله في عمرهم 4 سنين قاريين لي آيات الكرسي، قاريين سورة الكرسي، الفلاسة، البقرة، قاريين، قراولي. شحال كانوا الإسلام كانوا الإيمان. ما شاء الله. سمحيني نقطع كلامك، شحال في عمرك الأخت؟ انا دوكا انا في عمري 30 سنه. الله يبارك. شوفي تبعيني مليح، علاش شخصيتك شحال في عمرك تسمى باش parce que كاين بزاف ناس باكي مع الوقت و l'expérience نفهموا بزاف امور، ولو كان ما نطيحوش مع ناس هكذاك اللي جايبين عقابنا واللي حاقريننا، parce que تلقايه كيما انت، شكون اللي رايح حاقراتك par exemple؟ شكون؟ la directrice؟ انا ما نكذبش عليك، انا كنت في الاسرة تاعي صح، بعدها كان الزوج تاعي الله يرحمه مصعب عبد الغني. الله يرحمه. الله يرحمه. ما لكن والله ما نكذبش عليك خويا ابراهيم، دوك نقول لك هي شغل كان علاش surtout كي يجوا يشكروني هكذا، بعد تقول لي اسمع وشنو حاجة زيادة فيك انت عليا انايا. بعد قلت لها شوفي انا نقري صح، انت راكي كانك مراقبه. انا مع اني نحترمها jamais طيحت لها قدرها كبيرة عليا صح. الاخت هذه غيره، هذه غيره، هذه شوفي. Oui. malheureusement كي يكون انسان يتقن خدمته مليح، وكي يكون انسان يدير حاجة شابه والناس تشكره والناس تحبه والمحبة تاع الناس et cetera، toujours كاين واحد يكسرك وتجي toujours من الفوق، تسمى اللي يكون فوقك، parce que علاش؟ عنده ال pouvoir باش يكسرك، parce que علاش؟ لازم هو اللي يكون شاعل ماشي انتيا، parce que كي يجوا لهذاك المسيد هذاك ولا la crèche يشوفوا فيك غير انت et c'est malheureux، وهذه حقره. وانا نفهمك الاخت واش راكي تحكي، انا نفهمك très très bien. كي نقول لك نفهمك بلا ما نقول لك انا الامور جزت عليهم حياتي كاع وانا نجوز عليهم، parce que علاش؟ الناس اللي تقن خدمتهم والناس اللي تخدم خدمتها comme il faut والناس اللي تعاون الناس هذوك toujours عليهم la pression كحلة و toujours عافسينهم. الله غالب، هي جاية هكا وهذه داخله في الابتلاء، وانت normalement كي على بالك بها. والله صدقني يا خويا ابراهيم، في بعض الاحيان انا شوف دوك نفهمك، عندي ثاني الدراري كما نقولوا عندهم التوحد. اه مساكن. دايما والله العظيم دايما كيجوا اولياء التوحد يقولوا لي تعيشي عامليه بالطيبه وكذا، كما قلت لهم bien sûr، قلت لهم مش حنحقرهم، ماني حنضربهم، ماني حوالو. اقسم لك بالله يا ابراهيم من قوة الاذكار ديما نقراوهم نعاود لهم وكذا كامل، وهما ما يهضروش بصح ما يشاركوش مع هذوك الدراري. والله العظيم والله يا خويا ابراهيم واسمه هو هذا رياض. رياض هذا قبيح من قوة اللي عنده توحد وكذا كامل، يحب يضرب وكامل. اقسم لك بالله يعيط له وليت نقول له رياض اقرا لي هذه سورة الفاتحه، اقرا لي سورة، نبداها له بس نقول له بسم الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يكملها لي، نقول له الحمد لله، يكملها لي. على بالك اقسم لك بالله شحال فرحت، ما تيماجينيش من الفرحة تاعي والله العظيم، والله وربي راه شاهد، حتى وليت نعنق فيه ونبوس فيه ونبكي من قوة اللي ما امنتش. كي جا باباه داه قلت له هنيئا لك، قال لي كيفاش علاش؟ قلت له وليدك استغلوا برك، اكسبوا الحق ليه وقول له démarrer له برك. هذه كاع حقراتك la directrice تاعك الاخت؟ نعم. هذه كاع ودارت لك مشاكل في الخدمة تاعك؟ هذه والله كنت نجيب لهم اوبتيلا، صدقني بالله دخلت. واش تجيبي لهم؟ اوبتيلا، شيكولا اوبتيلا. يا حوجينا ديري لنا publicité في وسط الليالي مظلمة، ها قولي شيكولا وصايه حشميه. لا. هم يروحوا لنا الدراهم normalement يخلصونا باش نقولوا كيما هكاش، معليش كي جيتي انت داخله في النية قلبك عامر بالايمان. دخلت برك هكذايا صابتني نمد لهم، وبعد واش قالت لي؟ قالت لي وانا يا اسماء ما عنديش حقي، يوم زيد ربي عندي زياده. قلت لها يا هاكي، في قلبي قلت لها روحي برك ما تسلبينيش، هذا ما كان، هاكي وروحي. انت ماذا بيك تبدلي établissement وين كاين une crèche ولا عفسه كيما هكذا وين تكوني plus à l'aise، ماذا بيك تبدلي. خلاص المرة الجاية نجيب لك ليك انت يا ابراهيم. ما يسمع فيا. السؤال يقول الاخت لو كان زعما tellement راهي مترباتك la directrice تاعك، لو كان زعما تحبي تبدلي école ولا تبدلي واسمهم هذه la crèche، est-ce que تبدلي؟ انا ماشي la crèche، انا مسجد. اه d'accord carrément. انا في المسجد. ما شاء الله. متطوعه لله في سبيل الله، فهمتني؟ وعندك directrice؟ ما فهمتش، قلتي لي المديرة. نعم. قلتي لي متلبتني، شكون هذه اللي متلباتك؟ ما فهمتش شكون. هذيك ماشي مديره، دي. كما نقولوا حنايا مراقبه. في الجامع كنت عبالي في الجامع كاين. حنايا عندنا هذه هي اللي تستقبل التلاميذ مع الصباح وكذا كامل، وكي يجوا اولياء التلاميذ تاعي زعما مثلا راهم حابين يهضروا معايا ولا يهضروا مع الاساتذة الاخرين وكامل، هي اللي تجيبهم لنا، هي اللي تعيط لنا. D'accord. تلبسني والله يا ابراهيم. انت واش راكي حابة الاخت؟ واش راكي حابة؟ كي حابة تبدلي؟ مانيش حابة نبدل، parce que لو كان نبدل تماتيك راني عارفه بلي التلاميذ تاعي يضيعوا، مانيش حابة هكذاك انايا، parce que والفوني بزاف بزاف والله العظيم. En plus ثاني راهم حابين يكملوا، لاخاطش هادوما اللي راني نقري فيهم انايا 4 سنوات، يتسمى يقعدوا حتى 5 سنوات، يتسمى العام الجاي راهم رايحين يقراو تحضيري، دوكا راهم تمهيدي. انا حكمت تمهيدي وماذا تحضيري. انا نعيا كي نسمع هكاك، كي نسمع ناس تخدم خدمتها بقلبها، تخدم خدمتها باتقان، وتخدم خدمتها يعني بالنية الصافيه، وفيها des résultats، وكاين ناس toujours اللي يعفسوا عليك وما يخلوكش t'avancer، c'est dommage. انا علاش راني نقول لك هكذا الاخت؟ Parce que ماذا بيا نلقى لك حل المشكل تاعك. انا لو كان نلقى كيفاش والله. ها ما تقلقيش، دوك نعيط la directrice، هاني نجي. واش من قريب ما قلت لك وين، parce que ماشي مليح نقولوا وين، ومن بعد قولي لي وين، انا نجي لتم نهضر مع la directrice. والله على عيني، اروح مرحبا، اهلا وسهلا عليها. والله غير شوف. يبداو يقولوا لي غير اربن اربن. قولي لها المديرة تاعك، قولي لها جاي ابراهيم اربن التماك. مرحبا بك، اهلا وسهلا. نجي وكي نتلاقى بها ان شاء الله نقول لها ها خلينا البنية tranquille، حشميس، ها الدراري يبغوها والدري يبغوها. عبالك راهي كبيرة عليا، راهي عبالك شحال في عمرها 51 سنة، باش تقابعها وكذا كانت ما جاياش، والله ما جاية. Ça va، 51 سنة. عندي صاحبتي وحدة ثانية معايا، واش قالت لي؟ قالت لي مكثر اللي طيبتك بزاف هكذايا راهي تواسي فيك، قلت لها راهي متلبتني بزاف والله. شوف، في بعض الأحيان كنت نمد لهم بطاقة الاستحسان انا par exemple، انا دائما كي ندير لهم الصور جديدة وكذا كامل، كي نفرح بيهم وكامل نعطيهم بطاقة الاستحسان. حبيت ننوع لهم بطاقة الاستحسان اللي جبتهم هذه المره. بطاقة الاستحسان يعني شغل كيما نقولوا شهادة هكذا، ميني شهاده. بارك الله فيك. باش t'encourager هم باش إذا هي راحت شافتها عند التلميذ هذاك، وهذاك التلميذ هذاك اللي شداته وشداته متبني، يا ودي تماك اللي بكيت، قلت له علاش درتي هكذا؟ واش دارت؟ واش ما فهمتش واش دارت؟ هو متبني. تسمى كي شافت هذيك الشهادة وكذا كامل شغل ما حبتش، كوباتها له. C'est-à-dire كوباتها له؟ واش قصدك؟ متبني متبني. ايه فهمتها، متبني. الاخت واش دارت له؟ من بعد كي شافت هذيك الشهادة هذيك Dommage. نحتها له، نحتها له. اه نحتها له كاع. واش قالت لك؟ نحي يدك، ما مشي هكاك كذا منا روح. نحتها له، وبعدها كي نحتها له مدتها المديره، ومن بعد المديرة ثاني قالت لي وعلاش اسماء هكذا وكامل؟ قلت لها هذه ماشي في l'école ولا، قلت لها هذه راهي شهادة برك، بطاقة استحسان، قلت انت راكي دايرتها كانها شهاده، قلت لكن ماشي شهاده، انا عندي ليا انا هذه بطاقة الاستحسان، حبيت ننوع برك، هذا ما كان، كنت نمد لهم بطاقة الاستحسان هذوك الصغار وكامل. معليش، هذه ماشي مشكل، معليش هذه ماشي مشكل، يعني normalement قبل ما ديري البطاقات هذوك normalement تسمع عليه. بقى بعدا كي جا عندي قال لي وعلاش معلمه تاعي، وعلاش ما تحبينيش انت، ما تحبينيش؟ وعندي الاخر واش قال لي الثاني تزعف، هذاك ضحكني، هذاك قتلني بالضحك. اه راح تحكي لنا كاع الزملاء تاع في عمر 5 سنين. مهدي. مهدي le petit مهدي. Imagine واش قال لي ابراهيم، بدا قلت له علاش؟ قلت له ما تحبش معلمتك، ما تبغيش معلمتك؟ قال لي ما حبيتيش تعطيني بطاقة الاستحسان؟ قلت له اي نعطيها لك. قال لي لا لا، ما يبردوش جنوني، على بالك اتكلاطيت. قلت له شنو؟ قال لي ما يبردوش جنوني، قال لي نحيتيها لي خلاص، قال لي ما يبردوش جنوني. قلت له لا لا، ولا غنرجعها لك. قلت له آه خلاص. C'est mignon. نرجعها لك نعم. C'est mignon، والله غير c'est mignon. ايه قال يقول لي معلمتي وعلاش وعلاش؟ قلت له معليش خلاص، قلت له دوك نعطيها لكم ونعاود نرجعها لكم ونجيب لكم معاكم، نزيد نعطيكم جوائز. وما سيتيش زعما ت postuler في كاش crèche ولا كاش عفسه تخدمي فيها خير، جاب لي ربي؟ مانيش حابه في la crèche وكامل. انا surtout على هذيك اللي مترباتك، ماشي. اه والله. معليش معليش. وليت نقولها تعيشي ليلى، علاش راكي ديري هكذا؟ قلت لها والله راني دايرتك كي اختي، والله معزتها ما t'imaginer ش. والله شوف هي تاني ارملة كيما انا. بدا قلت لها اصلا شوف باش نكالبها ولا هكذايا زعما نقابحها وكذا، كان ما كاش كيفاش، parce que نتفكر برك وليدها برك، هذا ما كان. قلت لها شوفي ليلى، قلت لها انت يا فرق راكي كيما انا، يتسمى شعورك وشعوري نفس الشعور، انت ارملة وانا تانيت. قلت لها بصح انت اللي تختلفي عليا انا انك انت بابن وانا لست بابن، هذا ما كان. قلت لها صافي كي نتفكر برك نجي نقابحك، قلت لها نص عبد اللطيف يحبسني وما نقدرش ن avancer، ما نقدرش، صافي ما نجمش نتالبها، ما نجمش نقابحها، نسكت. ما لا سايسي الموجة في البحر وخلاص، واش راح ديري؟ والله كما قلت وخليتها. خليها normal، ومن بعد نتلاقاو مع واسمو، مع رضا واسمو هذوك المساغر، oui. مرحبا بكم. ربي يوفقك ان شاء الله الاخت. ربي يخليك. وحاجه ما تدوم، ما الحقره ما تدوم والمتالبه ما تدوم، ما كان والو، وراهم اللي قبلنا. نقول لك الله يعطيك الخير، اللهم امين. منك وش راك كاين في قلبك ان شاء الله بحول الله ربي يلحقك ليها. وهذاك تاني اللي يستقبلني نقول له بوركت بوركت بوركت، حفظكم الله من كل سوء، من كل سوء. بارك. ربي يخليكم يا الغاليين يا الغاليين، الله يعطيكم الخير. نسلم بزاف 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 على هاجر صاحبتي اللي تخدم معايا. حبيبتي نحبك ونموت عليك، وما ننساش تلاميذ ديالي كامل كامل كامل، ما لهمش راح يدوا. ملا هيا في خاطر التلاميذ اسيسان ده حلوين، اسيسانو مسيسانو دو حلوين. ابراهيم، نقول لك واش كنت نغني لهم، عمي منصور. عمي منصور النجار يعمل. Oui، ايه هذيك تاع باش نرجع هذيك، moi j'aime pas، moi j'aime pas، moi j'aime pas لي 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 لي. تماك ما نقدروش نغنيو زعما بال français ولا non؟ لا لا، في هذيك الاغنية تاع بسم الله، من بعد زعما يهضر en français ومن بعد يجي هذيك هي en français justement، انا ما نغنيها لهمش en français. اه bien sûr. بسم الله بسم الله ما احلاها. واه قريب ما رقدت على بالك، والله قريب ما رقدت، قلت غنيتي هكذا قريب ما داتني عيني، حسيت روحي ب grenouillère ولا. يعطيك الصحة. دائما كي نغني معاهم ثاني يقولوا لي معلمتي غني غني معنا، surtout كي غنيت لهم هذيك عمي منصور النجار. ايه عمي منصور. دخل جرس. هذا ابي من الدار يا ودي، واش نقول لك، les manières اللي نديرها لهم تماك على بها تم رفدوهم. يقولوا لي شحال نحبوك معلمتي. وشحال في عمرهم اللي 4 سنوات. À partir de 4 باش يبداو يدخلوا تماك. حنايا دوكاتيك 3 سنين و4 سنين، دوكاتيك عندي 2 3 ans، 3 سنين وعندي 4 سنين. والعام الجاي نكمل معاهم، يقعدوا معايا يكونوا 5 سنوات، يكملوا معايا حتى يدخلوا المدرسة. مليحة والله غير مليحة، والله غير ça fait plaisir. دوكا راهم حافظين، راهم دوكاتيك عندي نص التلاميذ راهم حافظين 10 أحزاب، 10 أحزاب. ايه ما شاء الله. علاش قلت لك الاولياء التلاميذ كي يجوا كذا كانوا دائما يقولوا لي بارك الله فيك، كيما هذوك تاع اللي مريض بالتوحد، والله العظيم والله والله انا هذاك اللي يغيظني بزاف، كي نشوفو تاني تيداوز كذا كامل، بعد نقول له رياض، نقول له خلاص هي تقعد دوكا، بعدك يسكت، يقعد هكذايا. بعد كي نقول له رياض اروح، بعد كي نهضر معاه نتحاور معاه، نقول له هيا نبدا برك، يبدا يقرا معايا. عبالك تماك اللي فاجأني تماك، والله غير فاجأني. Oui, parce que بسم الله. Parce que les enfants, الدراري, ils sont très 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 intelligents. نقول لك واحد الحاجة، تكون معايا ولا ما تكونش؟ كان نقول لك واحد الحاجة، est-ce que تكوني معايا ولا ما تكونش؟ الطفل الصغير كي تشوف طفل يحب اي انسان ولا اي انسانه، عرفها باللي هذيك الانسانة صح مليحه. والانسان خاطر علاش الطفل الصغير ما يكذبش، الا قال لك هذاك الانسان مليح صح مليح، ولا قال لك هذاك الانسان ماشي مليح ديك صح ماشي مليح، parce que شاف منه حاجة عيانه. Bien sûr, bien sûr، هذه حاجة باينه، c'est vrai. انا كي يجوا دائما، والله انا علمت لهم هذاك الصف، ندير لهم الصف، كي يجوا يديروا كامل الصف هكذايا، ودائما كي يدخلوا دائما يسلموا عليا، وكي يخرجوا دائما يسلموا عليا ثاني، وفي بعض الاحيان يديروا لي هذيك السلام تاعت نخمس، يخمسوا معايا خمسه. ويزيدوا تاني تيسلموا عليا. من بعد كي يكونوا خارجين تاني تقولوا لي مع السلامة معلمه، انا نقول لهم روحوا مع السلامة، ربي يوفق ان شاء الله. هذه هي ال problème ديالي هذيك، mais معليش نداويها ان شاء الله. ادعوا لي برك ما تكونش مثالبتني. Oui, c'est vrai, c'est vrai. لا لا، ان شاء الله ان شاء الله فيها خير. ان شاء الله باذن الله. قلنا الله يعطيك الخير. سيسان ده حلوين ده السيسان. انا نعرفها، نعرف هذيك تاع السيسان يا حلوين عمي دورو يا دورو علموهم مبسوطين. وكنت منين داك نغني لهم هذيك تاع الو بابا فين، بابا هون، قلو مين، قلو عمو، عمو مين، قلو مين بيكلمو. عاودها مانيني. عمو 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 الحلوة ازاي، عمو عمو انا قلت لبابا جبت الشوكولاتة، بابا فين، بابا في. والله غير صح اليامات. Oui, c'est vrai, c'est vrai. En tout cas شوفي الاخت، انا على بالي بلي تستاهلي كل خير ان شاء الله. نموت عليهم. ايه صح، ال charme هذاك هو. انا ليا تسمى ça fait plaisir كي يسمعوا ناس هكذا كيحكوا هكذا. Ça veut dire que مليح واحد يخلي ولادو هكذاك عندكم ولا dans une crèche ولا كي يكون مع ناس هكذاك، vraiment ça fait plaisir. Parce que رانا في وقت وين واحد ما يديرش ثقة، كاين بزاف ناس elle ose pas تدي ولادها la crèche ولا هكذا منا برك اللي محتمه عليهم الله غالب. Mais كاين ناس اللي ما يدوش ولادهم la crèche، يقول لك انا ما نديرش confiance انا في الناس، tant que ما شافتش عيني وما على باليش واش كاين ولدي واش راهو يدير ما نخليهش في la crèche. Mais كي نسمعوا هكذاك ناس تحكي كيما انت هكذاك على هاد الامور والحب تاعك للاطفال والحب للمهنه تاعك وهذا الشيء كاع، même ال côté تاع الدين وال côté تاع ربي سبحانه، وهذا الشيء مليح وهذا الشيء يعاود يرجع confiance. Même الناس اللي كانت تسمع فينا دوك، كانت تسمع فيك تحكي، اللي كان عنده شك يقول لك لا لا ما نديش ولدي، يدوا ولادهم من عندك. انا نصيحتي والله العظيم اسمح لي كلامك هو الكبير، انا نصيحة ديالي انه الاولياء اللي عندهم اولادهم يعني السن تاعهم تاع يدخلوا المدرسة تاع القرانية، انا بالنسبة لي انا يدخلوا المدرسة القرانية. À partir de quel âge؟ دوك مادام صغير. شحال؟ والله غير خير من شحال l'âge، شحال باش يقدر يدخل؟ 2 4 سنين 5 سنوات هكذا يدخل الابتدائي direct. لا لا كاين non، كاين اللي ما يحبوش يدخلوا 5 سنوات، كاين اللي ما يدخلوش 5 سنين، كاين اللي يدخلوا 5 سنين. انا سمحي لي الاخت، سمحي لي لما يسمعوا فينا يقول لك انا يقول لك tant que ما كيش تماك في هذيك المدرسة القرانية ما نجيبوش ولدي. لا لا والله غير مرحبا بهم. يقول لك tant que ماشي. فكريني واسمك الاخت، فكريني. اسماء. Tant que ما كاش اسماء ما نجيبوش ولادنا تماك. كي تكون اسماء. لا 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 يجيبوهم. لا لا علاش نقول لك علاش خويا ابراهيم، دوك حنا كي كنا صغار وكذا كما كنا نعرفوا اركان الاسلام، نعرفوا اركان الايمان، نعرفوا الصلوات الخمس، نعرفوا ركعات الصلوات، وكان انا هادو التلاميذ ديالي هادوما كامل عارفينهم، تعرف الايمان وعارفينها. كي نقول لهم اين هو الله يقولوا لي فوق في السماء فوق العرش. انا هذيك نبره خلاص نبره اللي ما قوتني علمتهم. Donc انا عندي هديه التلاميذ الصغار كي يكونوا صغار، انا كي يكونوا ولادي صغار انايا من الافضل من الاحسن انه يدخلوا لي للمسجد يقراوا لي، يا لو كان مانيش نقولوا انا اختم لي القران، لا لا، كي يقرا لي برك حزب، كي يقرا لي برك حزب، كي يعرف برك دينه، يعرف وشنو هو الصح وشنو هو الخطا، يعرف باللي كاين ربي سبحانه جل وعلا، كاين الرسول عليه الصلاة والسلام، نتبعوه في السنة، نتبعوه واش دار واش ما دارش، نديرو واش دار ونديرو نخلو واش ما دارش. انا هذيك عندي حاجة الدنيا وما فيها، انا هذاك هو الاحسن والله اعلم. انا عندي انا النظارة تاعي انا هكذا بالنسبة لي. انا جيب لي راح يتضربوا عليك اللي حاكمين ليك خاش في المدارس القرانية دوك راهم يسمعوا فينا. انا نذكركم باللي لا لا. انا شوف والله غير كان نعرضكم، والله غير نعرضكم، ارواحوا مرحبا بكم. خلاص والله غير والله لو كان ديرها والله العظيم بكل فرح وسرور. الله يربح الاخت والمخرج. الله يربح. الله يسلمك. نجي واول حاجة نشوف مع المدير، انا ن convoquer المدير نقول لها روحي لازم نحكوا، شوفي لنا الحل. هيا OK لو كان. منين داك كيما درت لهم. عندي واحد التلميذ هذايا خالو بابا صاحب عمي. وهذاك نسيبو هو في روحه مهرج. انا كي حكمت عمي، انا قبايليه، عمي نقول له دتا، انا نقول لعمي دتا. كي درت معاه قال لي: واش راكي اسماء؟ ça va؟ لاباس؟ بدا شافني شغل مانيش bien، بدا قال لي: واش بيكي؟ قلت له: راني نحوس على مهرج. بدا يضحك، قال لي: من نيتك اسماء؟ قلت له: والله العظيم راني نحوس على مهرج. قال لي: بصح علاش؟ قلت له: للمسجد ديالي. قلت له تاني للتلاميذ. بداك قال لي: علاش ما قلتيليش؟ بداك كي قال لصاحبه، بدا قالوا: ولا غير بنت خويا راهي تحوس على مهرج وكذا كامل. قالوا: استنى نحوس. لا خاصنا. نلقى لها مهرج. Imagine واش قالوا راك تحوسوا على مهرج. قال له: كيفاش؟ قال له: كيفاش التلميذ تاعها خالو هو في روحه مهرج. سبحان الله. ومن بعد قال له: خلاص نقول لنسيبي يجي. ايا من بعد كي مليح يكون عندك نسيبك مهرج، ça fait plaisir. والله جا هضر معايا، قال لي: كيفاش وكذا كامل. قلت له: ماذا بيا التلاميذ تاعي راهم حابين مهرج وكذا كامل. قلت له: ماشي غير التلاميذ تاعي، قلت له: même التلاميذ واحد اخرين. ايا جا بعد كي قلت له: الا حبيت المال وكذا، قال لي: non. قال لي: لا لا. قال لي: ما قال لي لله في سبيل الله. قال لي: الحمد لله. انا عندي وليد خويا، وليد اختي راهو تماك، راكي انت تقريه. قال لي: لا لا، ما تخلصيني ما والو. خلاص الاخت، انا كي نجي تولي في افتح يا سمسم، نحن الاطفال نجيك شغل افتح يا سمسم. واه مرحبا، اهلا وسهلا. شفيتي له ابا الحروف؟ ما تشفيلوش ابا الحروف؟ هكا نجيك شغل افتح يا سمسم مع ابا الحروف. انتو الاخت جيب لنا معاك المجوهرات. خسارة عليك، وش بيك هذيك؟ السيف الذهبي، الشنفرة، يجوا كاع، نجوا كاع. En tout cas avec grand plaisir الاخت، وربي يوفقك وربي معاك ان شاء الله. الله يعطيك الخير، ربي يخليك. وربي ينورك، ونزيد نعاود نعيط لك باش تجي، انا اللي نعرضكم. الله يربح. امين يا ربي، ليا وليكم ان شاء الله ولكم بالمثل، ربي يحفظكم. يعطيك الصحة الأخت ويعطيك الصحة المجهودات surtout، بارك الله فيك. الله يعطيك الخير. شكرا. الله يرضى عليك، السلام عليكم. بسلامة. Ça fait plaisir، شوية غناء تاع الدراري، شوية ها الدر، شوية ها بصح حنا لازم ننقه نقه، ها طلق لنا وحدة نقه نقهس. احنا بروحنا ما عندناش الزهر. واه ما عندنا الزهر اخويا، واه كاينه. قول. قول قول. يعطيكم الصحة اللي تبعتونا، merci pour votre fidélité. نتلاقاو الخميس الجاي ان شاء الله، وما تنساوش سيداتي وسادتي، كان الخير عمره jamais وابدا ومهما يكون ما يربح. تبقى على خير، ciao، arrivederci.